ممنوع تعملوا شيء ثاني الا اللي بدنا نقوله. وحشة. الحلقة خرجت عن السيطرة والتحدي بين الفريقين كتير كبير. كل نكتك بياخذوا العقل. جايرين لنا check، عم جايرين لي نكتة. شوطوا شي طبل. بس المشكلة مش معروف التحدي بشو، بالنكت، بالأغاني أو الشعر. هو قمر لو كان قرد بكون طالع على بيو قرد. بدي رد عليه أنا. يلا يا ريتك انت مكواي وانا قميص مجعلكي. محتال. كثير حلوة عن جد. ودايما اهضم شيء. كل أربعة 9:30 على ال MTV.